السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علاج للسعال والمزمن القوي اللي يعجز عن علاجه كل شيء. طبعا بسيط جدا، وهذا الشلغم نحفره بهالطريقة هاي ونحتفظ بالقبق مالته هذا. زين، إذا عندنا عسل نخلي بيه خاشوقة عسل ونقبقه للصبح ونشربه على الريق. هسه أنا صار لي أقل دقيقة من خليت الشكر، لأنه عسل ما متوفر فخلي شكر. شوف الشكر شلون بدأ يذوب، يتكون مي من داخل الشلغم، وراح يصير مثل الشراب مال القحة. الصبح ينشرب على الريق يومية خاشوقة ويتطبق بهالشكل هذا. زين، نخليه بمكان آمن، قلاص نجيبه نخليه حتى ما ينقلب ولا يتحرك، ونخليه من الليل للصبح بهالصيغة هاي. وإن شاء الله الشفاء العاجل، وتمنياتنا لكم بالصحة والسلامة بجاه محمد وآل محمد.